السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم مع فيديو جديد. اليوم الاخوان درت واحد الجمهور اللي عمرنا درنا عليه فيديو، وهو جماهير شباب بلوزداد في مباراة الكاس اللي كانت كما تنقولوا بالدارجة محيحه، كجماهير اللي واعرة بزاف، باللون الاحمر ديالها كيجي، يعني جماهير باللون الاحمر كتعطي واحد الجمالية اللي بوحدها، خصوصا الجماهير الجزائرية اللي كتعمر ال terrain. كما كتعرفوا الجماهير الجزائرية كاع الانصار ديال الفرق ديالها كلهم تيعمروا ال terrain، سواء في الدرجة الثانية، في الهوات، في الاولى، ومنهم شباب بلوزداد اللي كما قلت لكم باللون الاحمر اللي كيعطي واحد الجمالية للجماهير زوينة، خصوصا ملي كتكون الجماهير كتعمر ال terrain بحال الجماهير الجزائرية او بالاخص الجماهير شباب بلوزداد. والاخوان في الفيديو اخوان تشوفوا الجماهير اخوان شباب بلوزداد في مباراة الكاس، كانت اخوان محيحه، craquage، اي حاجه الاخوان غادي تشوفوا في هذا الفيديو ده. المهم الاخوان ما نطولش عليكم، نتمنى اخوان يعجبكم الفيديو، ما تنساوش غادي يشارك فيديو جديد 11 غشت. ما تنساوش اخوان التعليق ولا like. تبارك الاخوان الفيديو. تبارك الله ال terrain plein، غير مباراة الكأس الجماهير الجزائرية كتعمر ال terrain تبارك الله. كلشي لابس الاحمر، حتى اللي ما لابس ال tenue كله احمر اولا التيشيرت كله احمر لابس فيه الاحمر. المهم كما كتشوفوا الاخوان في التصويره اللي وقفت دابا فيها بالضبط كلشي احمر، تيبان لكم ما كاينش شي واحد تلقاه لابس شي لباس ما غير الاحمر. باينة تماركا البيت. كيبانوا مهيبين. كما قلت لكم في الاول، حتى اللون الاحمر تيعطي واحد الجمالية زوينه، الهيبة، كيعطي واحد الهيبة للجمهور. يعني كتشوف جمهورك كله ضرب الاحمر كتجيك واحد الهيبة سبحان الله العظيم. شو غير سبحان الله، ملي تكون مثلا ليفربول كتكون لابسه الابيض ولا لابسه شي tenue اخر، واخا انت عارفه ليفربول فريق كبير وداك الشيء، ولا مثلا الباير عارفه فريق كبير، كيكون خارج بلادو كيكون لابس شي لون غير الاحمر كتحس به ضعيف، واخا انت عارفه مثلا الباير ولا ليفربول عارفهم فراقين اللي مجهدين كتحس بهم، فهمتي، ما فيهمش ديك الهيبة بحال اللي كتكون فيهم. ملي كيكونوا لاعبين في بلادهم لابسين الاحمر، يعني عاد كتحس بليفربول، ليفربول كتحس بالباير، الباير كتحس بهم فريق، كتحس بهم فراقين كبار. اللون الاحمر سبحان الله كيعطي واحد النظرية خاصة، واحد الهيبة خاصة للفرقة. الكراكاج تبارك الله ما كيخطط حتى شي جمهور جزائري، كراكاج فلام تبارك الله عندهم فابور. اسمع ما كاينش شي فيديو نديرو على شي جمهور جزائري ما نلقاش يعني فيها الديكور بحال هكا، الكراكاج والفلام. ضروري ضروري الفلام كما قلت لكم الاخوان، الفلام فابور، يعني الفلام اللي كنشوفوه يعني كيشعلوه الجماهير الجزائرية، ما كنشوف حتى شي جمهور واحد اخر. ما عندهمش منطقة معينة في الملعب كيتشعل فيها، الملعب كامل كيشعل. هذاك هو فيديو الاخوان، نتمنى يكون عجبكم. نتوما شفتوا الاخوان جماهير شباب بلوزداد، جماهير الاخوان اللي واعرة بزاف، كانت محيحه صراحة في مباراة الكاس، وبطبيعة الحال غادي تكون محيحه لان مباراة الكاس هذه. المهم الاخوان، نتمنى الاخوان يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش القناة، شارك في فيديو حتى نوصلوا. تهلاو في راسكم، فيديو جاي ان شاء الله.